في القناه ديالي قناه ام ريم. اليوم ان شاء الله تحضروا معايا واحد الوصفه ديال البرد كتصلح بزاف في هذه الفتره هذه ديال البرد، وخصوصا الناس اللي كيتغير عندهم الجو، كيتخنقوا وكيتسد ليهم النيف ديالهم، يعني عندهم يعني مشاكل بزاف في هذه الفتره هذه، كتصلح لهم هذه الوصفه هذه بزاف. اول حاجه غادي نعطيكم مكونات. عندي هنا الشريحه، وعندي الثومه، وعندي الزيت العود اولا زيت الزيتون. كما شفتوا يعني هاد المكونات كلهم راكم كتعرفوا كلها كتصلح للبرد وكلها صحيه. هنايا الشريحه راني خليتها شويه هذه باش نوريكم كيفاش درت ليها. هنايا حليتها، ضروري تحلوا الشريحه، وقبل ما ديروا هاد العمليه غسلوها مزيان حيت كتكون فيها الغبره، كتكون فيها التراب رقيق. غسلوها مزيان ومن بعد صفيوها، خليوها كتسقطر من هذاك الماء. كتاخذ شريحه فحال هكا وكنحلها من الوسط وتفتحوها، ربما يكون فيها الدود اولا يعني شي حاجه، يعني ضروري تفتحوها وتشوفوها من الداخل. ولا كان شي وحده هكا ما صالحش حيدوها، شي وحده يعني شكيتو فيها ان فيها شويه ديال الخموجه ولا حيدوها، ديروا يعني شريحه تكون نقيه صافي. من بعد ما كنحلوها بهذا الشكل هذا. انا دابا وضربني البرد، هاد الوصفه كتجي زوينه بزاف، يعني كتصلح. خاص غير يدخل البرد ديروها وتخليوها بكميه كثيره، كتبقى مزيانه. هي كل ما بقات كل ما كتعطي المفعول اكثر. هنايا الثومه كما شفتوا راني نقيتها وخليتها يعني صينه، ما قطعتها ما والو صافي. دابا غادي نشد هاد الشريحه هذه اللي فتحت، غنشدها وغنبقى ندير فيها هاد الضريز ديال الثومه. في كل حبه غادي ندير هاد الضريز ديال الثومه بهذا الشكل هذا. ضروري ديروا هاد الطريقه هذه. كاينين الناس اللي كيديروا الشريحه وكيلوحوا عليها، يعني كيديروا الشريحه في القرعه وتيديروا عليها الثومه، ولكن لا، هكا كتجي احسن وكتعطي فائده اكثر. صافي كنبقى غادا بهاد الطريقه هذه حتى كنسالي الشريحه كلها اللي عندي. انا هنا ما عطيتش كميه محدده، يعني على حسب نتوما شحال بغيتو ديال الشريحه، كيلو 2 كيلو. هي راه كل ما بقات كل ما كما قلت لكم راه كتعطي فائده اكثر، خصوصا في هذا البرد هذا. ديروا يعني واحد الكميه كثيره وخليوها في الكوزينه، راه كتصلح. انا هنا درت كميه قليله غير باش نوريكم الطريقه، اما هي خاص يعني كميه كثيره وتبقى ماشي كل مره نصايبوها. صايبوا يعني 2-3 كيلو، كل ما كان اكثر كل ما كان مزيان. ونخليوه في الثلاجه، ماشي ضروري يكون ضاربنا البرد باش ناكلوها، غير نكونوا كاع واقفين في الكوزينه نهزو حيده حبه ناكلوها. الناس اللي كتبغي الثومه راه مزيان، اما الناس اللي ما كتبغيش الثومه غادي تهزو من القرعه وغادي تحيدوا الثومه وتخليوها في القرعه، تلوحوها في القرعه وتهزوا الشريحه تاكلوها هكاك صافي. دابا كنجي القرعه، انا عندي توفرت عندي هذه القرعه هذه واخا ما كبيراش. المهم انا بغيت نوريكم غير الطريقه. هذه القرعه ديال الدجاج عندي، هذه ديال المطيشه الحك خاويه عندي، غير هي ضروري ديروا ديال الدجاج، ما ديروش نهائيا البلاستيك. الا كانت عندكم قرعه كبيره يكون احسن. صافي كنعمرها بهذه الشريحه هذه. عمرها مزيان. هي كل ما كان الفم ديال القرعه يعني اكثر من هكا، كبير اكثر من هكا، غادي يكون احسن باش تقدروا تهزوا يعني بكل ارتياحيه، ما غاديش تلقاو واحد المشكل. اما ملي كيكون صغير كتلقاو هكا مشكل. المهم ضروري تهزوا بالمعلقه، ما تهزوش بيديكم، غير هي غتلقاو صعوبه ملي كيكون القرعه صغيره. انا بغيت نوريكم غير الطريقه، هي راه من الاحسن تكون قرعه كبيره صافي. ودابا غادي نكب عليها هاد زيت الزيتون، وبهكا كتكون الوصفه ديالنا جاهزه. هاد الوصفه هذه راها غزاله بزاف، صحيه، يعني حتى الدكاتره كينصحوا بها لانها فيها المكونات كلها ديال البرد. المكونات يعني
ماشي مضره، يعني واخا تاكلوها ماشي مضره، واخا تاكلوها بالصباح وفي العشيه راها صحيه بزاف. انا هنايا زدت الزيتون، الكميه اللي كنديرها جات قليله، زدت شويه خاصها حتى تعمر القرعه. وملي تديروا القرعه ما تحطوهاش في الكوزينه بحال هكا وتبقاو حاطينها واحد المده، كل مره ملي تفكروها كل مره قلبوها على هذا الشكل هذا، باش هذوك المكونات اللي فوق حتى هما يتلبسوا بهذاك الزيتون. الا ما كانش زيت الزيتون الا ما كانش واصل ليهم، ضروري ديروا هذه العمليه هذه في كل مره. تنصحكم تجربوها، وخصوصا الناس اللي عندهم مشاكل في التنفس ومشاكل كيتخنقوا مع هذا الجو هذا اللي كيتقلب، مره الشمس مره البرد، غادي تنفعكم بزاف. الناس اللي ما كتبغيش الثومه يمكن لكم تحيدوها وتخليوها في القرعه، باش مره اخرى ثاني ملي ديروا الوصفه غادي تزيدوا على هذيك الثومه، لانها كتكون حتى هي تلقات المفعول ديالها، وكتزيدوا على هذيك المكونات الجداد اللي غادي ديروا. يعني ما تلوحوهاش، اولا طيبوا بها تشدوها طيبوا بها الطاجين، اولا يعني ما تلوحوهاش. والناس اللي ما كتبغيش الشريحه راه غادي تاكلوا غير هذاك زيت الزيتون، غتحطوه في الطبيسيل وتفطروا به، اولا فوق الكاسكروط غتاكلوا غير زيت الزيتون. يعني هذه الوصفه كلها راه يعني غادي تاكل من العائله كامله. الناس اللي كتبغي الشريحه غتاكلها، اللي كتبغي الثومه تاكلها، اللي ما يعني الناس كلها اللي في الدار او لا العائله اللي في الدار راه غادي تاكل منها، ما غاديش تضيع حتى شي حاجه، ما غادي تضيع. وكما كتشوفوا راه ماشي شي ما فيهاش فلوس بزاف، يعني الثومه كما كتعرفوا راه رخيصه، زيت الزيتون راه ما كيخطر حتى شي دار في هذا البرد خصوصا. والشريحه ما تاخذوش كميه كثيره، تاخذوا 10 دراهم 20 درهم كاع راها كافيه.